حار اخضر. من اطيب وابسط الاكلات اللبنانية، تعالوا نهيرها مع بعض. بطاطا مسلوقة بدنا نقطعها، حقطع فوقهم 3 بيضات مسلوقين كمان. واللي بده الطريقة الصحيحة سلق البيض يعمل follow، لانه على بكره حنزل الوصفة تبع سلق البيض كيف. هلا بدي اهرس البيض والبطاطا، بنهرسهم كتير منيح بشوكة. من بعد ما معستهم كتير منيح وخلطتهم مع بعض، هلا بدنا نملح رشة من الكمون. وهلا بننزل بزيت زيتون، ويا ويلي اذا كانوا هيك زيت زيتون بعده جديد ويكون في هاي الحدية، وبتكتروا زيت زيتون لانه هاي الاكلة بتحب زيت الزيتون. وهاي الاكلة بدها كتير من الخضرة، فيكم تحطوا حيلا خضرة حدا، انا معي زعتر، معي ركة، حر، بندورة، فجل، مقتة، خيار. بنقول لها اسبقيني لاحقك، بناخذ لقمة هيك. وهلا بنقول لها بسم الله. مقتاية عاول اعلمكم كيف تعملوا فيها اطيب لقمة. على الخبز اللي قلنا بننزل بركة، بتكتروا ركة شقين ثلاثة، ننزل بالزعتر كمان بتكتروا زعتر، فجل نحطها فوقهم. وهلا بننزل فيها وبنغرف. وهلا بنقول لها بسم الله. حار اخضر بشوف بس طيب، بندورة كمان. اقسم بالله يا ويلا ويلا، شي فاخر على الاخر. البعض مش عمل follow يعملنا follow. اذا كنت لبناني وبتحب هالاكله اعمل repost للفيديو. الى اللقاء، لنروح نكمل اكل.